يا الدراري، دابا 3 غاديين انا وريضه نجيبو دويره قبل الفطور. واش غادي نشدوها من دابا 3 حتى المغرب؟ 5:30. حتى 5:30. الدراري، الطريق كي دايره. المهم، في غاديين، ما عرفتش في غاديين وصافي مسركلين. وقت المغامرة يا قد حال. وحقا وقت المغامرة غاديين الدراري. تشعككنا راه ولينا. الريح الريح يا خويا الريح، شنو نقول لك؟ ماشي حتى الحسانه، ما بغيناش نحسنوا باش نحسنوا في العين. راك زوين اخويا، راك زوين. المهم الدراري، القصة ديالنا مع الطريق، ال lycée راه هو ال lycée خوتي، 3 سنين كنزل الطريق فراس. دابا راه اللي ما كيعرفنيش عارفني بلي معاود الباك 3 سنين. اقسم بالله فين ما مشيت كنقولها صاحبي، فهمتيني؟ بحال اللي داير شي انجاز. بنادم كيكون داير انجاز هو ناجح، داير شي حاجه. انا الانجاز ديالي هو عاودت الباك 3 سنين. بعدا العام الاول ما كنتش كنجي نقرا كاع، العام الاول ما كنتش كنجي نقرا، العام الثاني هو فين كنت كنجي. لا، العام الثاني، العام الثاني هو اللي تعرفنا فيه، حنا ما عرفنا فوقاش تبدا تقرا، حنا عام واحد دوزت. لا، العام الاول فاش تعرفنا، ولكن فوقاش كنا كنلاخر العام الثاني. فاش انا الدراري، العام الاول العام الاول كنت كنعرف رضا، العام الاول كنت كنعرف خالد، العام الاول قرا معايا، فهمتي؟ لا، ما تعرفش انا. اه، في الاخر العام عاد تعرفنا فاش بقى لك ال plan مع OK، خطه ماشي خطه. والله الا هو. خطه ما فتات. so الدراري، اللي بغى شي خطه، بغى يدير شي business، اللي بغى يدير شي لعابه، يطلع هاد السيد. مسخوط. مسخور، طيار، الله يسو طيار. الدراري، هذا هو اول مسجد صليت فيه في مكناس كامله. تخيلوا دابا، عرفتي فين ساكن؟ انا ساكن في الثلث ديال الناعم. طيز الدنيا. وحق الله ساكن في الاخر ديال مكناس، وما كنتش عارف الجوامع اللي كانوا حدانا، وكنت كنهبط حتى لهنا. كان هذا هو اول جامع جيت صليت فيه، هو هذا الجامع سميتو هذا مسجد. حلف ما فراسي. When I say I wasn't, you don't say much, but I feel it though. You make it feel simple, like I've been here before. Down by الدراري، واحد المحل ديال هادشي ديال les fruits secs و les épices. شوف تبارك الله المحل كي داير. اجي اجي طلع هنا، شوف شوف اللي قال لكم عليه كاين في الجنه. يا ربي تسمح لي، 1% راه كاين هنايا. هما الدراري هاد اللعيبه، شوف كاوكاو بالزنجلان، هذا كاوكاو فراسك، هذا عزيز عليه. ما انت كاين هذا الشيء كامل، كاين بحال دابا هاد اللوز بزاف ديال الانواع، كتلقى بالشوفان، بجنجلان، بال cajou، بال pavot، بالقرفه، بزاف د الحوايج. الدراري، راه سميتو كاميرامان رضا، هو اللي كان خدام هنايا. donc ما تلقاو اللي بغيتو هنايا، راه كاينين كما كتشوفوا في المحل. المهم الدراري، localisation غنخرجوا لبرا ونوريها لكم. راه كاينه في الطريق اللي كتدور اللي ولا ولا حاجه. محل واعر، وتا سميتو حتى من برا غيبان لكم راه داكشي واعر. نخرجوا لبرا نصوروا لكم. donc المحل تبارك الله راه présentation مزيانه واعره. شوف تبارك الله كي داير داكشي ماشي ساعه. donc هنا غتجيو غتلقاو داكشي اللي بغيتو، ومرحبا بكم بالجميع. بالنسبة للمحل هو هذا، اللي كيجي من الشارع ديال اناسي من هنايا راه غادي يجي. ها هو ال rond-point، هو الجامع اللي وريت لكم قبيله، ها هو ال rond-point ديال اناسي هنايا. بالنسبة اللي جاي من شارع فريد انصاري، راه الشارع لهي غيدخل مع داك، راه كاين واحد ال rond-point عاوتاني تما، غيدخل مع ال rond-point اللي كيجي بالاناسي، غتلقاو المحل هنايا. مرحبا بكم كامل. الدراري، اللي مصاحب داكشي المواتكم، حتى اش كتسمى هاد الاخر هذا الرمر، حق الملحة ولا حق السكر. المهم تهلاو في مواتكم كيما كتهلاو في صحاباتكم في 14 فبراير. تهلاو في مواتكم، حق الملحة. ما جاش والله ما نردها. اللي كيجيو في فريد انصاري خداو من هاد اللعيبات هادو في الشارع. الدراري، كنت غنتكلف جوج المرات وكنت غندخل هذا في الشجره. الدراري، حرفيا دابا كنعيشوا الجو ديال فاش كيقول لك صاحبك يلاه معايا غير هنا، هي اللي كنعيش دابا انا مع هاد السيد هذا اللي غنضربو دويره. شوف فين جايبنا، جبل توبقال هذا، راه جبل توبقال، فين هذا؟ جبل توبقال هذا، راه الناس راه كيتريبيو فيها. جميل، اش خاطر؟ يطلع يطلع، والله الا راه غير هنا، والله الا راه غير هنا، ما تخافش اخويا. خويا، راه تفطر ويجوز لك ان تطلع هذا. هاك عم تحكي، هاك عم تحكي، قريب قريب. شوف الدراري، بنادم خدام، الله يسهل عليه. الدراري، كنا بغينا نصوروكم في السويقه، داكشي كان عامر، كاين كيديروا هز التليفون بحال هكايا، بنادم الزحام داكشي، donc ما صورناش. يلاه واحد القطعة اللي سلت، هذا مشي يشري الخبز. المهم بنادم خدام، الله يسهل عليه. بنادم هو يتحرك، فهمتيني؟ يتحرك ويدير اي حاجه. ما خدامش. خدام. شكون كان؟ ماش خدام. اش كندير دابا؟ شنو خدام؟ خدام. اش خدام؟ خدام ال social media. اه، ال social media. شنو بغيتي دليل؟ بغيتي دليل؟ حتى نعطيك تنوري لك ال compte account ديال bancaire، واخا ما عنديش، فهمتيني؟ compte bancaire هكاك. راه هذا الواحد اللي عارف les chiffres اللي عندي، شحال عندي في compte bancaire. قول لهم نوريك شحال. انا شحال عندي ال compte bancaire. شحال؟ 4 الزرويات. ترى اربعه، هذه جوج. لا، 4 الزرويات، ولكن ما كاينش رقم واحد اخر الزرويات. وانت هضر، شوف القيمة ديالك كتبقى في شحال عندك من zéro. اه، 4 الزرويات اخويا. ترى اربعه، انا 0. انا عندي غير جوج وبالاحمر. 00.00. انا عندي جوج زيروات وبالاحمر، انا راه كيسالوني هما. هما كيسالوني zéro، donc ما جيتش تحاسب معايا فاش خدام. الفلوس كاين الراس، كنقول لك الفلوس داخله خارج. الصوت، انا نقول واحد الحاجه، راه بدل المسيرة ديالي بناقص 1 مليون دولار ورديت باش تعرف. واه، داكشي باش رجعتي لل zéro. بارك شنو ناقص مليون، راه العفو. داكشي باش الدراري الطريق منين دايزين وكنصوروا، شوف. هما خايفين. هما خير، اشوف، حنا هادشي راه كنديرو عن حب، فهمتيني؟ كنغامروا براسنا باش نصوروا لكم. شحال الحب ديالنا. في الشارع. ديرونا غير اي كما كيقولوا بوابه انت وصافي. غيسكت معاهم، انت ما داير والو. بوابه وصافي. الدراري قريبا من الافتتاح، واخا حل ولكن قريبا من الافتتاح. الدراري امس سال سولني عشري دابا، هو قال لي واش بديتي كتعيا؟ ما فراسوش بلي انا راه عييت ماشي بديت. شنو دابا الشي هاد اللعيبة ديال غير هنا فين ولات. شوف على هبطه فين هبطنا، شوف. مازال اخويا جداد الساعة هاد باش تعرف، حنا هكا تزاد لينا قباح. خويا طبيعة الثقه، لقيتيني ناس دارنا خويا. وانت اللي فيقني مع 8. الدراري، هاد ال reel هذا اللي غتشوفوا دابا راه معامل. بمناسبة العشر الأواخر ديال رمضان، حاولوا ما أمكن أنكم تبروفيتيو في هاد العشر الأواخر بالصلاة والعبادة وفعل الخير. بهاد المناسبة هذه، أنا شخصيا قررت أنني غادي نبدا واحد الحملة خيرية اللي هي إفطار صائم، وبهاد المناسبة قررت أنني نبدا بأول شخص عزيز عليا، هو صاحبي. ودابا حاليا راه 8 ديال الصباح، donc قررت نصوني عليه في هاد الوقيته. الو. دابا انت واش مسالة نفيق من خويا راك عزيز وغالي. واش من عزيز وليد. الدراري، ال client ديال الشعبي، ماشي ال système اللي طايح، راه الشعبي كاملة طايح. الشعبي حتى هو راه صايم، تخيل حتى هو صايم، فهمتي؟ كنا بغينا نجيو للطبيعة هذه ونصور لكم واحد ال concept. الدراري، دابا المشكل هو الفيديو راه تصور تمونطا، عندي الفيديو محطوط، concept كان غيطلع واعر، كاين دابا حنا الدراري وكان معنا حتى عمر. dédicace، dédicace. dédicace عمر. المشكلة هو انه دابا حنايا كان ال concept ديال الفيديو هو انه غتكون واحد الجلسة ونبقاو ندويو في مواضيع كذا هذا، ولكن دابا حنا الدراري اصلا ما كناش بريبارينا الحلقه، ما كنا درنا فيها والو، donc كنا بغينا نهضروا spontané. كاين داكشي جا spontané. المشكلة كتجبر. وصلنا لواحد ال spontané pro max، فهمتيني؟ donc ولينا كنخبقوا في الهضره، شي كيدخل في موضوع، شي كيخرج في موضوع، انا كنسول عمر كيدخل في جهه، واحد السي رضا هو داير فيها كاريزما، فهمتي؟ واخا رضا الدراري كاريزما باش كاريزما، دابا واخا تشوفوا الحماق عندي راه غير حيت عندي انا ال concept ديالي هو هذا، اما راه رضا بعقله تيق راسو. ولكن والله حتى شي concept غادي، المهم concept هو في بالي، غنحاول نخدم عليه ويكون شي حاجة مخيره، فهمتي؟ دابا راه 5 تقريبا، donc ما بقى والو، المهم بقى واحد ساعة ونص المغرب، donc يلا غادي تبدا الخرجه، ولكن التليفون بغيت نشارجا مع اصلا ال vlog ما كناش عوالين كاع نصور. الدراري، هذا ما كان في هذا ال vlog ديال اليوم، خفيف bref. ما تنساوش. الدراري تلاقيو فيديو، انا داكشي ما كنقولوش انا. ما تنساوش ديروا abonner. شوف الدراري، ديروا لا like، لا abonner، ولا تفرجوا ضحكوا صافي كاريزما.